الا قدرتي تصبر وما تقلبش هذا الفيديو فغالبا انت فنان، حيت كاع الفنانين الواعرين في العالم كيتشاركوا في سر واحد، انهم كيعرفوا كيفاش يتصالحوا مع الملل. باش توصل لنتيجة واعرة ومبهره في الاخر خاصك تدوز من هذه المرحلة اللي كتشوف دابا، المرحلة ديال التماره والملل والتفاصيل الممله. ابداع في الحقيقة قليل فين كيكون حماسي، وفي الاغلبية ديالو كيحتاج الانضباط كبير باش تمشي بشوية وتصبر على الروتين. وهنا فين كاين الفخ ديال الدوبامين. التطبيقات ديال دابا ولاو كيعلموا الدماغ ديالنا يرفض هذا النوع ديال الانضباط، انه ديما باغي النشوة السريعة. ولكن الابداع الحقيقي ما كيعطيناش هاد الدوبامين بسهولة، وكيحتاج الوقت والتركيز العميق. ولينا باغيين كلشي دغيا وباغيين المتعة في الحين، ولكن اللي كينساو بزاف ديال الناس هو ان هذيك الخدمة اللي كتبان لينا مملة وصعيبه هي الطريق الوحيد للخدمة عندها قيمة وبجوده عالية. الا تعلمتي كيفاش تركز وتستمتع بالملل وانت خدام، كن اكيد بان القدرة ديالك على الابداع غتولي في مستوى عالي. ودابا.